السميده ياك. والسلام عليكم الحباب. وعليكم السلام ورحمة الله. كاسكروت اليوم معانا. كاسكروت نتوما ديال نتوما مالين الخير والخير في داركم. ها هي الزبيده اللي داك النهار تنقول لكم، ها هي شوفوا، هذه هي اللي كنديروا بها، كنورقوا بها الملوي اللي جا داك النهار زوين. هذه هي الزبيده اللي تلفتناش من ماركة سونترال. غزاله غزاله في الملوي هذه، ما نقول لكمش. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلشي يكون على خير وبخير كما كتشوفوا دابا. ايوا توحشنا بلاتي، خلينا نسلموا ونهضروا مع الناس. وغبرتوا علينا. كما كتشوفوا دابا غادي نديروا واحد المليويات دايزهم الكلام. شوفوا الطابليه والحداكه. ندوبوا الزبيده، ندير لك بزايد لا غير شوية. ها شوية ماشي بزاف، ماشي بركة. بركة صافي كافيه. ايوا عطاك الله بصح زوين. جات غزاله كاع، درتي فيها دانيت؟ لا جات غزاله. راني فايته حاطاها في هادي تجي غزاله هاد الكيكه، والله ما تشبعوا منها. وهذه بالليمون ولا غير دانون؟ لا غير دانون. كتعجبني حتى هاد الكيكه، كتجي فنه. ايوا عطاك الله الخير. امين. هاي كاين الملوي اللي عالمي. ايوا غزالين عاد غنان. اش غديري لنا انت؟ دارت لنا واحد السكسو هاد النهار بسلامتكم احبابنا، دارت لنا سكسو وبالسميده اللي كديرو، راه مصور ياك، جا غزال تبارك الله كيتكال. الزبيده كتكون. جينا شوية باقا ما طلقات. باش ويلي السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ بقيتوا مع الصحيحة؟ ايوا واش كتعاودوا؟ وعيبنا عليكم ملي جينا القنيطره، ملي كنا في فاس كنا شاعلينا. ايوا ملي جينا القنيطره عطيناها غير المساريه والفروج. لاننا حنا ما بقيناش في فاس. ايوا رحنا ما بقيناش في فاس، ودابا رحنا في قنيطره كنتساراو. واليوم رحنا كنديروا الملوي ان شاء الله يا ربي. نديروا الله قنيطره ما شهيت فيكم يا خوتي، غزاله تبارك الله. ما شهيت حركتها يا صاحبتي. قلت لك قنيطره ما شهيتها فيكم. حنا في قنيطره ايوا غيبنا. جبتهم معايا يا الخوت مع ايوا ودابا هانتوما شوفوا الملاوي تبارك الله، الملاوي حيانيين تبارك الله، وصلى على النبي، وغرباويين ومخلطه فيهم الدعوة تبارك الله، وصلى على النبي. ودابا رحنا جينا القنيطره ورحنا عطيناها غير المساريه. ايوا باش حنا غيبنا عليكم. ايوا تبارك الله حنا كنوجدوا كاسكروت باش غادي نخرجوا على برا نديروا كاسكروت. ايوا هانتوما غتتابعونا حتى للنهاية. ايوا حنا رجعنا لكم بعد ما صوبوا لنا البغرير. ها حنا نديروا لكم البغرير ساهله الطريقة. كندير السميده هنايا، كنديرها مع الخميره المعجونه، ها ديري الحبوب كنديرها وشوية السكر وشوية الملحة، ومن بعد كنبقى ندير في المولينيكس وكنزيد هذه خمارة الحلوة، كنزيد وكنطحن. صافي، وكندير هنا باش غير ديالها نخمرو. غزال. كيجي ساهل، هذه هي الطريقه، وها كيجي هاد الطريقه، ها القوام ديالو فاش طحنت هذيك الطحنه الاولى، ها شي كيجي طالقو غير الماء بارد، ها كنطحنو مزيان صافي، وكنخليه نخمر ونسد عليه. هانتوما صافي غنطحن هذا. ايوا هذا حنا كنطحنوه دابا، كيتضربوه مزيان باش كيتشهد. السلام عليكم خوتي العزاز ديالنا، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمناوكم نكونوا سمحوا لنا على العطاب، هذا يفهم على قلوبكم. راه كيروبو. كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ شوفوا شوفوا. مزيان، كي بقيتو؟ كيتشهد ها. مصلحة. دابا تخبزيه دابا كيتشهد لك، ودابا انت غير روبو غير دابا انا روبو. صافي ساليت الروبو ديالي، انا درت لهم الشليضات وطيبت لهم الغدا. هي دارت الغدا. ايوا طيبت الغدا، ودابا انا غادي يديروا لي كاسكروت، انا غيفرحوا بيا شويه، انا غير طواوي طواوي طواوي. اخوتي والله الا عييت، دعيو لي شوية بالصبر، فين ما مشيت اخوتي كيزيدوني للطاوه، والله القصر. اختي ما دابا زوين. ولا ما تقدروش، ودابا تعطي الله باش كيحضر الماء غير التيمم، ودابا انت هي الماء وحنا هذه الصحة ما بقاتش اخوتي، فين هاد الصحه؟ راه بقات الصحة. دابا حنا في نظرك تقبلي على طيابنا ما يمكنش. لا لا، انا ما كيعجبنيش طيابكم صراحه، بعض المرة كندير، لا انا مكيفه كندير داكشي الفريع الفاروع، داكشي الخير. قمعه كبيره. الا كانت شي حاجة زينة وشي لحم زين وداكشي بزاف. انا داكشي داك ميش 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 راه ما تيعجبنيش. ايوا علاش حنا ولكن زعما تبارك ايوا الله يخليك لينا، ودابا تبقاي طيب لينا. امين يا ربي امين، والله يعطينا الصحيحة والسلامة وكل على قلوبكم اخوتي وصحتكم. السلام عليكم، حنا رجعنا لكم بغرير، ها ساهل ماهل، شو كي تيجي، ها ما شاء الله، ها انتم. ما تنساوش الملوي ديالي حتى هو. ها خلاص هذا الملوي الشهير. شوفوا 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 شوفوا. شوفوا ما شاء تبارك الله. ها شوف البغير درت غير في هاد المخيله، شوف تبارك الله كي كتطلع، شوف مشاهد. ها طاطا الغالية كتخبز لينا البغرير، الله يخليها لنا مسكينه، زدناها العافيه. وياه فيها الصهد الموت. قبل النار. شي كي جات بعد تبارك الله. غنديرو افاد باش نديرو قهيوه، القهيوه ديالنا ها هي فين هي. شوفوا البغرير اخواتي، شوفوا ما شاء الله، والصلاة على النبي. لا ندير معاهم. زوينة جيتي، ها انتم اخوتي، ها كيجي غزال. شو تبارك الله الملوي كيطلع ما شاء الله. ما تنساوش الملوي ديالي، عندك ما تنساوني. لا راه هو. فن فن. والله يعطيكم الصحة. هذا شوفوا هذا راه درتو غير بالفينو الصيك، الفينو خميره معجونه والخميره د الحلوة ومليحه وسكيكه، الصلاة على النبي. وشو كيجا تبارك الله، والله ما فيه السميده. خوتي المشاهدين وشوفوا شهاد الخير انا راني عايشه فيه، انا اليوم وجدت لهم غير الغدا، دابا كيوجدوا لي انا كاسكروت. ما عرفت راسها واش كتحلم واش. تبارك الله وصلى على النبي. اخوتي اش غنقول لك، تبارك الله قلت لكم هاد الكوزينة نايضه فيها. نايضه. تبارك الله. غيرتي الحداقه، شوف حنا عندنا الحداقه من العمه للخاله، ماشي الزين. تبارك الله، وشوفوا انا الزين فطحتكم في الغدا. حداقه سلاله. انا فطحتكم في الغدا، انتم غتفطحوني في كاسكروت. انا شنقول عليكم؟ ما مقصرين شي. لا خطك، شنو قلت لكم قبيلة، هذه هي العائلة ولا بالك. تبارك الله وصلى على النبي. اش غنقول لك؟ خليوني ساكته وصافي. السلام عليكم خوتي العزاز، دابا نتوما كتشوفوا شنو وجدنا تبارك الله وصلى على النبي. ودابا ان شاء الله حنا غادي نديرو كاسكروط وغادي تتابعونا وقبلوا علينا، وانتم هما للخير وكل واحد خيره في دارو الحمد لله. وانتم تبارك الله البغرير مسكوت الخير كله تبارك الله. والله الا فرحانة بينا الاخت حادة، رحنا ضايفين عندها، جينا من فاس عندها القنيطره. ايوا وانتم غتتابعونا على كل شيء، والله يكثر خيرها والله يخلف عليها ولا لا يخطي الحباب. الجلسة مع الحباب تبارك الله وصل على النبي غزاله، اللي عنده شي خيات وعنده شي حباب ويتهلا فيهم. والله الا عندك الصح. والخاوه حدها الدنيا صراحة، والله القسم انا بعدا كنقول الله يخلي لي خواتاتي ويخلي لي الجميع واللي عزيز عليا كامل تا صحاباتي واللي عزيز عليا كامل، الله يجعل سيدي ربي يخليه لنا. وهذا الشيء اللي كاين. شكرا اخوتي وتابعونا وسمحوا لنا بزاف. حيت كاين اللي ما كيبانش لهي، داكشي علاش حطيناه هنايا عاد نديرو الطبلة لهي. ايوا هذا الشيء اللي كاين. وهانتوما تبارك الله نتمنى هذا البغرير في كل جلسه عند كل حبيب. قلنا غير اتاي صافي. هاي معلقانا بالله انا غنعاونك. والله يا خوتي اش غنقول لكم، سمحوا لنا بزاف بزاف. هانتوما تبارك الله وكلشي كيسبق وكلشي كيجري. سي العزيزة ولا لا يخطك علينا بزاف الحبيبه، اجي زيد العزيزه. شكرا اختي حنينه. يا راسي العزيزه، مغطيه راسي. مقبولة مقبولة بكل شيء الحبيبه. ربي يخليك العزيزه، لا لا.